بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا مسألة عن التفاضل الجزئي بتقول يو دالة في الإكس والواي، والإكس بتساوي ار كوزين سيتا والواي بتساوي ار ساين سيتا، وعايز أثبت العلاقة اللي عندي اللي هي دي. أول حاجة نبدأ إن عندنا إن اليو دي دالة في الإكس والواي، يبقى عشان أجيب البارشال أو والبارشال ار لازم أفاضلها الأول بالنسبة للإكس والواي، يعني هيساوي بارشال إكس في وبارشال أو باي بارشال مين واي. بعد كده الاكس هيتفاضل بالنسبة للار، وهنا الواي تتفاضل بالنسبة لمين للار. طيب بعد كده هنشوف البارشال ار تفضل زي ما هي في اكس بالنسبة للار، هفاضل دي بالنسبة للار تبقى مين كوزين سيتا، الاو بالنسبة للواي تفضل زي ما هي، والواي بالنسبة للار تبقى كام ساين سيتا. انا عايز هنا واحد على ار، يعني هضربها في واحد على ار، بارشل يو على بارشل ار هتساوي واحد على كوزين سيتا على ار بارشل يو بارشل اكس زائد ساين سيتا على ار بارشل يو بارشل واي. دي اول ايه علاقة عايزة. طيب بعد كده لازم افاضلها بالنسبة لي مرتين، اللي هي بارشل 2 يو بارشل ار تربيع، دي هتساوي هتفاضل دي بارشل 2 يو بارشل اكس تربيع في الكوزين سيتا في كمان ايه في بارشل اكس بارشل ار، لان اليو دي دالة مش مباشرة في الاكس في الار، زائد تبقى بارشل 2 يو بارشل واي تربيع في الساين في تفاضل مين الواي بالنسبة للار، الاكس بالنسبة للار كوزين ودي بساين، يعني دي هتساوي بارشل 2 يو بارشل اكس تربيع كوزين تربيع سيتا زائد بارشل 2 يو بارشل واي تربيع ساين تربيع سيتا، اللي هي بارشل 2 يو هحطها في قوس انا عايزها. طيب بعد كده نجيب بارشل يو بارشل سيتا، بارشل يو بارشل سيتا هتساوي بارشل يو في الاكس، ومرة فاضلها بالنسبة للمين للواي، وقلنا هي دالة مش مباشرة في السيتا، يبقى عندي اكس سيتا وهنا واي في السيتا، يبقى عندي هنا بارشل يو بارشل اكس بالنسبة للسيتا، عندي اكس بالنسبة للسيتا تفاضل الكوزين بناقص ساين بناقص ار ساين سيتا
partial u partial y. الواي بالنسبة للثيتا تفاضل الكوزين بساين يبقى واي كوزين ار كوزين ثيتا. طيب بعد كده نشوف البارشل التاني هيساوي بارشل 2 يو بارشل اكس تربيع في ناقص ار ساين ثيتا في مين؟ في بارشل الاكس بالنسبة لمين؟ للثيتا. زي دي كمان تفاضلها فيها ثيتا، يعني هي عبارة عن بارشل يو بارشل اكس تفاضل الثيتا بكوزين بار كوزين ثيتا. نفس الحكاية هنا بارشل 2 يو بارشل واي تربيع في ار كوزين ثيتا في الواي بالنسبة لمين؟ لثيتا زائد بارشل يو بارشل واي في الكوزين بتاعت الثيتا بكام؟ بناقص ار ساين ثيتا. هختصر دي اكس بالنسبة للثيتا، اكس بالنسبة للثيتا بناقص ار ثيتا. يبقى عندي هنا بارشل 2 يو بارشل اكس تربيع ار تربيع ساين تربيع ثيتا ناقص ار كوزين ثيتا بارشل يو بارشل اكس زائد بارشل 2 يو بارشل واي تربيع. الواي بالنسبة للثيتا ار كوزين ثيتا فعندي هنا ار تربيع كوزين تربيع ثيتا ناقص ار ساين ثيتا بارشل هقسمها على 1 على ار تربيع هتساوي بارشل 2 يو بارشل اكس تربيع ساين تربيع ثيتا ناقص كوزين ثيتا على ار زائد بارشل 2 يو بارشل واي كوزين تربيع ثيتا ناقص ساين ثيتا على ار. ودي العلاقة التالتة نجيب التلات علاقات تحت بعض نشوف هتساوي ايه. دي كمان تحتها نجيب التالتة لما اجمع التلاتة دول مع بعض شوف هيدينا ايه. كوزين مع الكوزين والساين مع الساين تدينا هنا كوزين تربيع زائد ساين تربيع بواحد، وهنا كوزين تربيع زائد ساين تربيع بواحد تدينا بارشل 2 يو بارشل اكس تربيع زائد بارشل 2 يو. ودول اللي عايز اثبته. اتمنى تكونوا استفدتوا معايا مع الفيديو، واشوفكم ان شاء الله مع فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.